مرحبا بكم في متحف ما قبل عجاجة. اليوم سنتحدث connexion. ال connexion في الأصل هي كلمة إغريقية اشتقت من connexus maxus، ومرت على أجيال وأجيال. كلنا نتفكر قبل ميلاد عجاجة عندما كنا ننتظر بفارغ الصبر تحميل صورة عبر الفيسبوك أو الانستغرام، وها نحن ننغمس في تشويق مثير، زعما كيف هي التصويرة؟ أو ربما تتذكرون صديقنا buffering، تلك النقاط المستديرة التي تشرجي كالتنويم المغناطيسي. ومن منا لا يعرف سباق الأبطال قبل ظهور عجاجة بين خط اليوتيوب الأحمر وخطه الرمادي المتسببين في كثير من الغضب. دعوني كذلك أتحدث قليلا على ديناصور الكروم الذي تراه يقفز فوق الظلف عندما تحبس ال connexion. وحتى لا ننسى الأقارب والأصحاب الذين مضوا معنا لحظات جميلة على سكايب، كنا نسأل فيها بعضنا البعض: ألو اسمع فيا، ألو مانيش نسمع فيك، وتوا ترى قولي اسمع فيا، وهكا تراه يا ودي جرب كلمني انت، ألو ألو شيء. يزيك من مشاكل ال connexion. اليوم جاء الوقت باش تكتيفي 4G نتاع أوريدو وتدخل العصر عجاجة، وهكا امورك تتنفنف وال connexion نتاعك تولي تطير طيران. أريد.